تحدي اليوم تحدي التصويب والعقاب. اول شوطه لازم انك تصقع العارضة. بعد ما تشوت مباشرة تنطلق للمرمى الثاني الكورة هذيك وتدخلها بال90. في نفس سنابه لازم يشوت ويدخلها بال90، مباشرة يجي هنا ويشوت على الخصم. ايه هذا شرح بس، شرح ذا. لازم استغل الفرص. اللي يجيب 7 نقاط فايز. طبعا اذا صقعت العارضة نقطة وال90 نقطة. هذه الاولى. اوه، ولو ما جبت العارضة وما جبت 90 ما اقدر اشوت الخصم. ما يحتاج تجيب ال90. هدي شوي، روح هناك بس، هدي شوي، روح هناك. كذا ما اقدر اشوت الخصم. الحمد لله الحمد لله، نقطة واحدة. شوف الحين كيف اول جولة لي ان شاء الله اللي بجيبها كلها. جاهز؟ جاهز. ما ادري احسك بتسوي شيء. لا ما شايفك. حلو، شوفوا كيف، شوفوا كيف، شوف بمزح ان شاء الله مزعه، بس لازم اجيبها في 90. ما اتفقنا في مزع الا بكيفي. وقف زين، بسم الله. حلو، جت ايه، وقف، ما في مزع. واخيرا الايام اللي راحت كان يعاقبني، خليني اطلعها الحين. ترى في نقطة، في نقطة. وشو؟ ما تتحرك من مكانك. ما تحركت من مكاني. لا بعد شوي انا. اذا جيت شت علي بعد شوي. الله يستر. حك حك، حس بالالم، حس. طيب اوريك ان شاء الله. اوه ما شاء الله، اوريك. يا خوفي الحين يردها علي. اسمع، اهدى، ترقي. الموضوع مو بشخصي، ها، اهدى اهدى، روق، خلك هادي، ما يحتاج تجيبها. ايوه، لا ايوه، اسمع فارس، والله اسمع كلامي، اهدى شوي، لا تتحرك. ما تحركت، اهدى شوي. في ناظر هرفيت، ترى عندهم عرض، ناظر. والله تعور. والله تعور من جد، حسيت فيه اقسم بالله. بحب كثير الحين. 4 3. جهز نفسك، ها؟ لا الحين تحكني. الحين تحكك ان شاء الله، بخليك زيادة. شوف والله الحين تحكني. حلو، بسم الله. جهز نفسك، جهز ظهرك زين، جايك الحين بسم الله في 90. بسم الله. روق يا وسيم. حلو، دخلت والله دخلت. جهز. ايه وخي يدك. وخي يدك، ما تحرك، واقف. طب وخي يدك. بسم الله. يا سلام، والله حلوة. كمل الحين انت. الحين 6 6 4 او 6 4. بسم الله، كذا 6 4 صح؟ 6 4. يلا انا باقي لي بس نقطة. حلو، بسم الله. اسمع، بسم الله، اسمع، اهدى. ترى هرفي عندهم عرض 16، عرض حلو ب 16 ريال كذا، اتغدى انا وياك، ايش رايك؟ شوف ناظر. اهدى يا فارس، بسم الله، ما يحتاج يمزعك على طول. ايوه اجيبها، اصير كم؟ تصير 7. اي افوز، وانت اذا ما جبت ولا شيء افوز. ما تفوز. بسم الله، لازم انا عندي جولة بعدها لسه ما خلصت. لا ترى والله الظهر يعور. اوف والله يعور صدق. بس انا باقي لي نقطة، باقي لي نقطة اذا جبت انا. بس الحين اذا ما جبت العارضة فزت انا. لا لا لا، او ما جبت 90 بعد. في واحدة 90 بعد. ايه الحين عادي اوشوش عليك. لا ما تشوش علي، وقف هناك. اوشوش وليس اخرب كذا يعني. طيب وقف، كيف اشوتك يعني؟ لغة الجسد. تذكرت واحد والله. وقف، وش تبي؟ عادي عادي، لغة الجسد. بسم الله، ما راح المسها. واي حلو، ما جت ما جت، باقي واحدة ثانية، باقي واحدة ثانية. ما علي ما علي ما علي. اسمع، ما تجيبها فوز. ها؟ ما تجيبها فوز. لا بجيبها ان شاء الله. ما تجيبها فوز. حلو بس جابها. كذا نظامك. لا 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 لا، خلاص لا لا تكفى.